أنهت دراستها الأكاديمية في كلية فينجر وحصلت على لقب للطب البديل والعلاج الطبيعي، تلقب بفراشة الوادي. قصائدها نثرية وشعرية تتخذ من تعابير الصفاء سلما لقلوب القراء. تقف فراشات الفكر متأهبة لنتذوق بعضا من حلاوتها. الشاعرة صفاء أبو فنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي للحاضر والحضور الكريم، تحياتي للقائمين والعاملين والمشرفين على منتديات طه حسين الثقافية، تحية خاصة للأستاذ مصطفى على عمله الدؤوب وعطائه المتواصل. الرسالة الأولى بعنوان فرح اللقاء. تكتحل عيناه بفيض الشوق والبكاء، تناجي وميض القمر ورضاب المساء، تراسل نواح الطير الحالم ومحاق السماء، وتطرح عند نافذة القمر لألأ وسنا، فيتراخى جنون الليل الناعس والجفاء، يصغي لوقع المطر ورذاذ الشتاء، فتتجلى تفاصيل قوس قزح في السماء، وتنبثق النجوى فارعة الأفنان والرجاء، تبحث عن ملامح وجه المنير كالضياء، ويستنجد بابتهالات ساكنة المنى والنداء، فيشيد الحسون بزغردته السحر والأضواء، وتتغنى حديقة الرب بأدعية الأمل والنقاء، أدعية تحاور نهيم الفجر وعتبات السماء، فتعلو وجنتيه ابتسامة مشرقة الثناء، تهل كعربة الضحى الممتلئة بالطل والسنا، وتطرب البهجة همس الفراشات وإيقاع النداء، وتعزف دربكة الوجد المترنمة فرحا للقاء. قصيدة الثانية باسم أو بعنوان دمشق تنزع. هذه القصيدة آتية من رحم المعاناة والألم، تعبر عن نفس الوطن. دمشق تنزع. دمشق لحن القصيد فيك يبكي، وجبل قاسيون يناجيك يشكو، تعتمر مرفقيك براعم رمان تدمي، وتستظلك لوزة شامية تهوي، فيك آلهة الحب والمآذن ترثي، تسيل عبراتك صامتة تهدي، ويح قد مر الجمال عنك يهمي، وحمس دمعتها من الجرح تشكي، كزيتونة يبرحها ألم وعناء مدني، تنزف في الأصيل والدماء تجري، تعصف بك ريح الردى المدوي، فيخبو وهج قناديلها يذوي، وتعرج ملائكة السماء تبكي. نحن القصيدة الثالثة، قصيدة مشرقة شوي بلا نبعد شوي عن جو الحزن والوطن والوجع. قصيدة بعنوان قرية تخضر، طبعاً بما أن الربيع هيك على البواب. تغفو أجراس الرياحين وتويجات الزهر، فتخبو إيقاعات المدى ونسائم العطر، تعزف وهج الحنين الثائر والسحر، هذا الأثير الناعس يرتشفه الفجر، فيتعمد ريق الصباح من ذاك الطهر، وتنتشي ثريات الكون المشرقة والزهر، ترافقها دهاليز الحب وسدة الشعر، فتتراقص مواكب الجمال وآيات السحر، تعلن عن بدايات تتوج أروقة العمر، وتغازل رحيق الذكريات وتحاكي الدهر، وتعانق شجيرات التفاح والزيتون النضر، وتسترسل مع خيوط الفرح وهدهدة الطير، وتختلس من شقائق النعمان لون
لونه المحمر وتداعب ضفاف الوادي ورموش الصور. شكرا لكم.